أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله لا يرشدهم الله ولهم عذاب أليم. ثم أخبر الله تعالى أن الكفار هم المفترون، فقال: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون، لا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن قيل قد قال إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون، فما معنى قوله وأولئك هم الكاذبون؟ قيل إنما يفتري الكذب إخبار عن فعلهم، وهم الكاذبون نعت لازم لهم، كقول الرجل لغيره: كذبت وأنت كاذب، أي كذبت في هذا القول ومن عادتك الكذب. أخبرنا أبو سعيد الشريحي، أخبرنا أبو إسحاق الثعلبي، أخبرنا أبو حفص عمر بن أحمد الجوهري، أخبرنا جدي أبو بكر محمد بن عمر بن حفص، حدثنا أبو بكر محمد بن الفرج الأزرق، حدثنا سعيد بن عبد الحميد بن جعفر، حدثنا يعلى بن الأشدق عن عبد الله بن جراد قال: قلت يا رسول الله المؤمن يزني؟ قال: قد يكون ذلك. قال: قلت: المؤمن يسرق؟ قال: قد يكون ذلك. قلت: المؤمن يكذب؟ قال: لا. قال الله: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره. قال ابن عباس: نزلت هذه الآية في عمار، وذلك أن المشركين أخذوه وأباه ياسرا وأمه سمية وصهيبا وبلالا وخبابا وسالما فعذبوهم. فأما سمية فإنها ربطت بين بعيرين ووجئ قبولها بحربة فقتلت، وقتل زوجها ياسر، وهما أول قتيلين قتلا في الإسلام. وأما عمار فإنه أعطاهم ما أرادوا بلسانه مكرها. قال قتادة: أخذ بنو المغيرة عمارا وغطوه في بئر ميمون، وقالوا له: اكفر بمحمد، فتابعهم على ذلك وقلبه كاره. فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن عمارا كفر، فقال: كلا، إن عمارا ملئ إيمانا من قرنه إلى قدمه، واختلط بالإيمان بلحمه ودمه. فأتى عمار رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبكي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما وراءك؟ قال: شر يا رسول الله، نلت منك وذكرت آلهتهم. قال: كيف وجدت قلبك؟ قال: مطمئنا بالإيمان. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يمسح عينيه وقال: إن عادوا لك فعد لهم بما قلت. فنزلت هذه الآية. قال مجاهد: نزلت في ناس من أهل مكة آمنوا فكتب إليهم
بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن هاجروا فإنا لا نراكم منا حتى تهاجروا إلينا، فخرجوا يريدون المدينة فأدركتهم قريش في الطريق فكفروا كارهين. وقال مقاتل: نزلت في جبر مولى عامر بن الحضرمي، أكرهه سيده على الكفر فكفر مكرها وقلبه مطمئن بالإيمان، ثم أسلم مولى جبر وحسن إسلامه وهاجر جبر مع سيده، ولكن من شرح بالكفر صدرا أي فتح صدره للكفر بالقبول واختاره فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. وأجمع العلماء على أن من أكره على كلمة الكفر يجوز له أن يقول بلسانه، وإذا قال بلسانه غير معتقد لا يكون كفرا، وإن أبى أن يقول حتى يقتل كان أفضل. واختلف أهل العلم في طلاق المكره، فذهب أكثرهم إلى أنه لا يقع، ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة، وأن الله لا يهدي القوم الكافرين لا يرشدهم، أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون عما يراد بهم، لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون أي المغبونون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا عذبوا ومنعوا من الإسلام فتنهم المشركون ثم جاهدوا وصبروا على الإيمان والهجرة والجهاد، إن ربك من بعد تلك الفتنة والغفلة لغفور رحيم. نزلت في عياش بن أبي ربيعة أخي أبي جهل من الرضاعة، وفي أبي جندل بن سهيل بن عمرو والوليد بن المغيرة وسلمة بن هشام وعبد الله بن أسيد الثقفي، فتنهم المشركون فأعطوهم بعض ما أرادوا ليسلموا من شرهم، ثم إنهم هاجروا من بعد ذلك وجاهدوا. قال الحسن وعكرمة: نزلت في عبد الله بن سعد بن أبي سرح، وكان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم، فاستزله الشيطان فلحق بالكفار، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتله يوم فتح مكة، فاستجاره له عثمان، وكان أخاه لأمه من الرضاعة. فاستجار له عثمان وكان أخاه لأمه من الرضاعة، فأجاره رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إنه أسلم وحسن إسلامه، فأنزل الله هذه الآية. وقرأ ابن عامر: فتنوا بفتح الفاء والتاء، ورده إلى من أسلم من المشركين فتنوا المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى: إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. ذكر الله في هذه الآية ضلال المشركين وسوء طويتهم وردهم للحق البين الذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، وخلق الشبه الباطلة والتهم الآثمة التي اتهموا بها الرسول الأمين صلى الله عليه وسلم بالافتراء على الله، وقولهم إنما جاء به من هذا القرآن إنما هو من تعليم البشر، كما جاء في الآيات التي سبقت هذه الآية. فقال هنا للتأكيد أنه سبحانه لا يهدي من أعرض عن ذكره واستكبر ورد الحق البين واختلق المعاذير والشبه الباطلة. فقال سبحانه: إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. كما قال تعالى: إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. فالكبر الذي ملأ قلوب الكافرين حال بينهم وبين الإيمان والهداية بهذا القرآن، فالعيب فيهم والضلال كامن في سويداء قلوبهم، فلو صحت قلوبهم لآمنوا بآيات الله الباهرة المعجزة ولصدقوا الرسول النبي الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم، فالذي صح قلبه وتطهر من أدران الكبر والعناد يخضع لآيات الله، كما قال تعالى:
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. فليس ما يدعيه هؤلاء المشركون ويزعمون أنه سبب عدم قبولهم ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من تلك الشبه الباطلة والافتراءات المزيفة، لم يكن ذلك هو الصارف لهم عن قبول الحق، بل الصارف لهم عن الإيمان هو من عند أنفسهم المريضة وقلوبهم التي ملأها الكبر والعناد والاستكبار والضلال والتعصب للآباء والأجداد. فأبقاهم الله عز وجل على هذه الحال المزرية، يتخبطون في مهامه الضلالة والغواية. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، كما قال تعالى: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون، ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. نسأل الله العافية من حال الكافرين والمنافقين. ثم توعدهم الله عز وجل بالعذاب الأليم في الآخرة، فقال: ولهم عذاب أليم. ثم قال تعالى بعد ذلك: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. فبين الله في هذه الآية أن المستحق لوصف الافتراء والكذب هم أولئك الكفار الذين جاءتهم الآيات الباهرة والمعجزات القاهرة فلم يؤمنوا، بل لم يكتفوا برد الحق، حتى وصفوا الصادقين الأمناء بالكذب والافتراء، وهم الذين يفترون الكذب على الحقيقة، والكذب وصف صادق عليهم، لكن أرادوا أن يرموا غيرهم بدائهم الدوي، كما قيل في المثل: رمتني بدائها وانسلت. وقوله تعالى: إنما يفتري الكذب حصر، إنما هنا حصر للتأكيد على أن من لم يؤمن بآيات الله تعالى فهم أهل الفرية والكذب، لا نبي الله الصادق الذي كانوا يصفونه قبل مبعثه بالأمين، والمؤمنون الذين آمنوا معه. فمن رد الحق فلا بد أن يصير إلى الكذب والافتراء، لأن من هذا حاله لا يرجو على الصدق ثوابا، ولا يخاف على الكذب عقابا، ولا يجد له مخرجا من صولة الحق عليه إلا أن يلجأ إلى الكذب والافتراء، فهو المفتري على الحقيقة. وقد ذكر العلماء فائدة في ختم الآية: وأولئك هم الكاذبون، وهي أن الصفة لازمة لا تنفك عنهم أبدا. الوصف الذي جاء على وزن اسم الفاعل الكاذبون وصف لازم لا ينفك عنهم أبدا. أما الفعل في قوله تعالى: إنما يفتري الكذب، فقد ينفك عنهم، فأكدها بما لا فكاك منه، وهو قوله: وأولئك هم الكاذبون. والكذب خصلة ذميمة لا يتصف بها إلا من سفلت أخلاقه وضعفت نفسه، لذا كانت العرب لا ترى لمن يكذب قبولا ولا سؤددا. وقد كانوا يلقبون النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قبل بعثته بالصادق الأمين، فما يعرف في مكة إلا بمحمد الأمين، وذلك لما اشتهر صلى الله عليه وسلم من الصدق والأمانة. لذلك لما سأل هرقل ملك الروم أبا سفيان، كان من أسئلته أن قال:
أو كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ فقال لا. فقال هرقل ما كان ليدع الكذب على الناس ويكذب على الله عز وجل. فالنبي صلى الله عليه وسلم هو الصادق الأمين. وقال العلماء هذه الآية أبلغ زاجر عن الكذب، لأنه خص به من لا يؤمن. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون. فوصف وقصر الكذب بمعناه الكامل التام المستغرق للجنس. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون. ولقد روى مالك في الموطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أيكون المؤمن جبانا؟ قال نعم. قالوا أيكون المؤمن بخيلا؟ قال نعم. قال ويكون المؤمن كذابا؟ قال لا. يقول ابن عبد البر معناه أن المؤمن لا يكون كذابا، يعني يغلب عليه الكذب حتى لا يكاد يصدق، لأن هذا ليس من أخلاق المؤمنين. وروي عن معاوية بن صالح قال ذكر الكذب عند أبي أمامة صحابي فقال اللهم عفوا أما تسمعون الله يقول إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون. وقد ذكر الله الكذب وذمه في كتابه في آيات كثيرة. قال تعالى انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. وقال تعالى قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. وقال تعالى ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. إلى غير ذلك من الآيات الكثيرة في تقبيح الكذب ونسبته إلى الكافرين المعاندين، حتى لقد تجاوز ذكره في القرآن 200 آية أو 200 موضع. ومن السنة الصحيحة قوله صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وإياكم الكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وما يزال العبد يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. وجعل الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم آية المنافق، جعل الكذب آية للمنافق فقال آية المنافق 3: إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان. ونجى الله عز وجل الثلاثة الذين تخلفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك بالصدق، خلافا للمنافقين الذين اعتذروا من رسول الله صلى الله عليه وسلم كذبا فعفى عنهم. لكن الله عز وجل العالم بخباياهم وما تخفيه صدورهم لم يعذرهم. وأما الثلاثة الذين خلفوا وتاب الله عليهم بعد ذلك فقد عفى الله عز وجل عنهم، وقد وجد الرسول عليهم، وجد في قلبه عليهم، وحصل ما حصل من تأديبهم، وهم كما هو معلوم من السيرة كعب بن مالك ومرارة بن الربيع وهلال بن أمية رضي الله عنهم. فأنزل الله عز وجل فيهم توبته وقالوا على الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. خلفوا يعني في الذكر والتوبة ليس في الغزوة. حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إنه هو التواب الرحيم. ثم أردف هذه الآية بقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، إشارة إلى صدق هؤلاء وإلى أن صدق هؤلاء الثلاثة هو الذي نجاهم. حتى قال كعب بن مالك رضي الله عنه وهو أحدهم وهو الذي ذكر قصتهم في الصحيح في البخاري
مخاطبا الرسول صلى الله عليه وسلم لما أعلن توبة الله عليهم في الآية السابقة، قال رضي الله عنه: يا رسول الله، إنما نجاني الله بالصدق، وإن من توبتي ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت. فوالله ما أعلم أحدا من المسلمين أبلاه الله في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما ابتلاني، فما تعمدت منذ ذكرت يقول: فأحسن مما ابتلاني، وإني لأرجو أن يحفظني الله فيما بقي من عمري، رضي الله عنه. وقال أيضا: فوالله ما أعلم نعمة أنعم الله علي، ما أعلم أن نعمة أعظم علي من نعمة الهداية على الإسلام إلا ما ابتلاني الله به من الصدق، ومن صدقي لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وقوله: إنما يفتري الكذب، هذا الحصر في قوله إنما فيه دلالة ظاهرة على تأكيد صفة الكذب فيهم، كقول القائل: إنما الشجاع عنترة، فهو يعني كأنه يحصر الشجاعة في عنترة. فقول الله عز وجل: إنما يفتري الكذب، يعني كأنه يحصر الكذب فيهم، مع أن الكذب أيضا يفتريه غيرهم، ولكن هذا لشدة التأكيد. وكذلك الألف واللام في قوله إنما يفتري الكذب في الألف واللام في الكذب دالة على استغراق الجنس، فكل الكذب هو موجود عندهم، وهذا كله تأكيد على هذا الأمر السيء قبيح. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون. ولم يزل يفتري على الله الكذب الذين لا يؤمنون على مر الأزمان والدهور، في مثل قول أولئك الأوائل من المشركين، ويريدون بكذبهم وقولهم هذا الذي يفترونه ويكذبون به صد الناس عن الحق، كالأفاكين من المستشرقين الذين درسوا القرآن لا ليهتدوا به بل ليطعنوا فيه، وتخرج على أيديهم أفراخ لهم ممن ينتسبون إلى الإسلام، فرددوا أقاويلهم ونشروا دراساتهم الملفقة الآثمة الكاذبة عن الإسلام والقرآن والرسول صلى الله عليه وسلم. فالجواب عليهم بمثل ما أجاب الله أسلافهم من الكافرين: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. فالله خاذلهم وقاصمهم ومتم نوره ولو كره الكافرون. ثم قال تعالى: من كفر من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. يخبر الله تعالى في هذه الآية الكريمة أن من كفر بعد الإيمان مختارا الكفر بعد الإيمان ومنشرحا به صدره فهو متوعد بالعذاب الشديد، ويستثنى من ذلك المكره على قول الكفر وقلبه بالإيمان مطمئن، فهذا معفو عنه. ولعله المقصود في هذه الآية فقد يضطر إلى افتراء الكذب، لكن الرب الرحيم سبحانه قد عفى عن هذه الأمة ما استكرهوا عليه،
وقد روى العوفي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن هذه الآية نزلت في عمار بن ياسر كما ذكر الإمام البغوي رحمه الله حين عذبه المشركون حتى يكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم، فوافقهم على ذلك مكرها، وجاء معتذرا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله هذه الآية. وقد جاء في بعض الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: كيف تجد قلبك؟ قال: مطمئنا بالإيمان. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: إن عادوا فعد. وعن محمد بن سيرين أن النبي صلى الله عليه وسلم لقي عمارا وهو يبكي فجعل يمسح عن عينيه الدمع ويقول: أخذك الكفار فغطوك في الماء فقلت كذا وكذا، لئن عادوا فعد، يعني لئن عادوا إلى إكراهك على كلمة الكفر فعد إلى ذلك حتى تنجو منهم. وكذلك قال ابن عباس رضي الله عنهما في هذه الآية: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. قال: أخبر الله سبحانه أن من كفر بعد إيمانه فعليه غضب من الله وله عذاب عظيم. فأما من أكره فتكلم بلسانه وخالفه قلبه بالإيمان لينجو بذلك من عدوه فلا حرج عليه، لأن الله سبحانه إنما يأخذ العباد بما عقدت عليه قلوبهم. وهذه الآية اختلف أهل الإعراب فيها على أقوال، أمثلها أن تكون من شرطية، وجوابها فعليهم غضب. وجملة الاستثناء في قوله إلا من أكره جاءت معترضة، وفائدتها البلاغية سرعة البشارة لمن وقع في الإكراه على قول كلمة الكفر بالعفو، فاستثناهم الله عز وجل قبل إيقاع الجزاء. فعقوبة من شرح بالكفر صدرا، فالعقوبة تقع على من شرح بالكفر صدرا. فسبحان الرب الرحيم الكريم العفو الغفور. من كفر، ايش الآية؟ من كفر بالله بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله. فهذا الاستثناء الذي استثناه الله عز وجل جاء معترض في الجملة الشرطية ليدل على سرعة العفو عمن وقع عليه الإكراه فقال كلمة الكفر. وأما ما ذكر المفسرون، بعض المفسرين، أن هذه الآية نزلت في عبد الله بن أبي السرح ومقياس بن صبابة وعبد الله بن الخطل كما ذكر الإمام البغوي رحمه الله، فهذا غير ظاهر، لأن هذه السورة مكية والآية مكية، وهؤلاء وقعت ردتهم في المدينة، لأن بعضهم كان يكتب الوحي للرسول صلى الله عليه وسلم. وقوله ولكن من شرح بالكفر صدرا استدراك على الاستثناء، فيدل على أن الإكراه لا يقع على القلب الذي لا يملكه إلا الله سبحانه، فاللسان قد يقول ما لا يعتقده القلب. لذا قال الله تعالى في المنافقين: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو لد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وقوله تعالى فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم، هذا تهديد شديد ووعيد أكيد. فمن ارتد عن دينه وشرح بالكفر صدرا فقد توعده الله بقوله
في آية أخرى: إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم، ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم، ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. نسأل الله العافية. فالردة عن الدين يحصل بها الطبع على القلوب، نسأل الله العافية. ثم قال تعالى بعد ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. هذا وليعلم أن الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب لا يرتد صاحبه سخطة لدينه، كما جاء في الصحيح من قصة هرقل مع أبي سفيان حين سأله أسئلة وكان منها قال: وسألتك أيرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه؟ قال: فذكرت أن لا. وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب. فما يعني هذا الكلام هرقل، وهرقل كان عالما ولكنه لم يدخل الإسلام، سبحان الله. هذا الخبر الذي جاء في الصحيح في البخاري من قصة هرقل مع أبي سفيان عجيب جدا، فإن كل ما ذكر يدل على علمه ومعرفته بأن هذا هو الرسول صلى الله عليه وسلم، لكنه لم يستجب ولم يهتدي. لذلك قال هنا قال: وسألتك أيرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه فذكرت ألا. وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب ما يعني لا يعود الإنسان إلى الكفر، ولذلك ما عرف أحد ارتد في مكة والله أعلم. وقد حصل أن ارتد نفر قليل جدا في المدينة، ولعل السبب في ذلك ما أشار الله عز وجل إليه في هذه الآية: ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة. فقد يكون هذا بسبب طمع بالدنيا وتفضيل لها على الآخرة، فالطمع في الدنيا قد يجر الإنسان نسأل الله العافية إلى الانسلاخ من الدين. وأعداء الملة من الكافرين إذا وجدوا في المسلم ضعفا في هذا الجانب سارعوا إلى ذلك، إلى إغوائه وتزيين الدنيا له، كما فعل الملك غسان حينما كتب إلى كعب بن مالك رضي الله عنه لما هجره النبي صلى الله عليه وسلم وهجره الصحابة بأمر الله، أرسل له رسالة فيها: قد بلغنا أن صاحبك قد جفاك ولم يجعلك الله في دار مذلة فالحق بنا نواسك. وهذا لو ذهب إليه لانسلخ من دينه، لكنه رضي الله عنه لما سارع لما قرأ هذه الرسالة إلى التنور فسجرها فأحرقها وأحرق ما جاءت به رضي الله عنه وأرضاه. وقوله: إن الله لا يهدي القوم الكافرين، فيقعون في أسوأ حال في الدنيا وفي الآخرة. فمن ترك دينه وارتد عنه فإنه يحصل له الخسارة الكاملة في الدنيا والآخرة. ولم يعرف أحد ارتد عن دينه إلا عاش في خسران وهوان وذل، نسأل الله العافية والثبات على الدين حتى نلقاه. ثم قال تعالى: أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. هذا حكم الله فيهم، فمن كفر بعد إيمانه وارتد بعد إسلامه فهو مطبوع على قلبه وسمعه وبصره، فلا يترك طريق الحق والنور من بان له الحق وجرب الإيمان إلا من طبع على قلبه بطابع الكفر والغفلة، وأولئك هم الغافلون، نسأل الله العافية. ثم قال جل وعلا: لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون، هم الخاسرون.
الخاسرون الأخسرون، لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون، يعني أنهم خسروا الدنيا والآخرة، وخسارة الآخرة أعظم وأشد. نسأل الله العافية والثبات. ثم قال تعالى: ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يشير الله عز وجل في هذه الآية إلى عفوه التام عن أولئك المستضعفين من المؤمنين المكرهين على قول كلمة الكفر، ثم لما فتح الله لهم باب الهجرة سارعوا إلى الهجرة وجاهدوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وصبروا رضي الله عنهم وأرضاهم. أكد الله عز وجل عفوهم التام عما قالوا من كلمة الكفر، وأجابوا المشركين بما أرادوا منهم من سب الرسول أو سب الدين. كل هذا قالوه بألسنتهم رضي الله عنهم، أما قلوبهم فهي مطمئنة بالإيمان. فأكد الله عز وجل التوبة عليهم والمغفرة لهم بهذه الآية: ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. فأكد العفو عنهم والمغفرة لهم رضي الله عنهم وأرضاهم. ونقف على قول الله تعالى: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.